البنات ضروري تسجلوا هذه الوصفه هذه، غادي تحتاجوها بزاف، خاصه وحنا مقبلين على فصل الشتاء ان شاء الله، فكيكون البرد وكتكون النزلات ديال البرد. فهاد الوصفه هذه البنات هي المنقذه ديالي في البرد الحمد لله. قلت علاش لا ما نتقاسمهاش معكم، تقدر تفيدكم كيف ما كتفيدني انا. فهنا خديت واحد الحامضه اللي كنعصرها، كناخذ العصير ديالها، من بعد كنوضع العصير في واحد الكاس. صافي غادي نوضع العصير اللي عصرت في الكاس، وخصنا نشربوه يعني ما نخليوش مده طويله. من بعد غادي نضيف ليه واحد المعلقه ديال العسل الحر، وكنضيف الماء اللي مغلي، فالماء يكون طايب مزيان. في الاخير البنات كنضيف واحد شويه القرفه، 4 حتى نص معلقه ديال القرفه، ما تكثروهاش بزاف. وكنشربو وانا في الفراش لما كيدفى، كيبقى بحال كنشربو اتاي، فكنشربو في الفراش وكنعس من بعد ما كنكحبش نهائيا. فجربوا الوصفه، او الله يحفظنا ويحفظكم من المرض، المهم اللي فيها الكحبه تجرب الوصفه.